السلام عليكم. اليوم عندنا عصير ديال البربه والفريز. في المقادير عندنا لتر ديال الحليب يكون بارد، واحد ياغورت طبيعي، عندنا ربعة تقريبا ديال الفريز يكون مثلج، وجوج بربات مسلوقين ومقطعين، السكر على حسب الذوق. في الخلاط الكهربائي كنديروا الفريز والبربه، كنزيدو الحليب شوية بشوية حتى كتخلط مزيان، وكنزيدو السكر والياغورت، وكنقدموه بارد بالصحة والراحة. نتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديال العصير. هذا هو الشكل النهائي ديال العصير ديال اليوم، كيجي زوين فيه مذاق ديال الفريز. نتمنى تجربوه ويعجبكم، وبالصحه والراحة. وما تنساوش تزوروا الموقع الالكتروني ديالنا www.sayidati.ma. والى الملتقى ان شاء الله.